بيرق الشعر اللي مجدك من طوى، رفرف مع النسمات وتمايل غوى. يا بيرق الشعر اللي مجدك من طوى، رفرف مع الأرزاب وتمايل غوى. زنت اللي شالك زنت ماكن ما التوى، سلاح وعقل من منبع الحكم ارتوى. زنت اللي شالك زنت ماكن ما التوى، سلاح وعقل من منبع الحكم ارتوى. ويا أبو شقرة قسم حجاز ونوى، ما زال فكرك ع محاربتي نوى. لا تضلك معلق على حبال الهوى، نقوك علة شعر نقوني دوا. لا تضلك معلق على حبال الهوى، النقوك علة شعر نقوني دوا. شفتك كبير السن وصغير القوى، وتيصير قدك أدنى بالمستوى. صقرت لك من العمر 7 8 سنين، وزيدن بعمر الشعر تاني مشي سوا. يا أبو شعراء قسم حجاز ونوى، ما زال فكرك ع محاربتي نوى. لا تضلك معلق على حبال الهوى، نقوك علة شعر نقوني دوا. شفتك كبير السن وصغير القوى، وتيصير قدك أدنى بالمستوى. تقرب لك من العمر 7 8 سنين، وزيد بعمر الشعر تا نمشي سوا، وزيد بعمر الشعر تا نمشي سوا، زيد بعمر الشعر تا نمشي سوا. بالعمر أو بالقد قلي انت مين، مجهول مش موجود بين الحاضرين. بالعمر أو بالقد قلي انت مين، مجهول مش موجود بين الحاضرين. الحق على اللي اختارك من الحاكمين، وحط الغباوي قبال سيد العارفين. بالشعر بالخبرة بقوافي مذهبين، قربنا المثل فضلك جماعة عايزين. وشو منتظر استقرض من الجايعين اللي كانوا على باب المضافي نايمين. عم بقرض المتحجر شعور وحنين، وعم بقرض رجال الديانة كتاب دين. عم بقرض المتحجر شعور وحنين، وعم بقرض رجال الديانة كتاب دين، وعم بقرض الرسام ريشة جنحي، وعم بقرض التاريخ تاريخ السنين. حاضر استعرض من العايزين، الكانوا على باب المضافي نايمين. عم بقرض المتحجر شعور وحنين، وعم بقرض رجال الديانة كتاب دين، وعم بقرض الرسام ريشة جنحي، وعم بقرض التاريخ تاريخ سنين. يا حضرة المديون صح النوم فيه، يا حضرة المديون صح النوم فيه، وجودك ما عم ينفع عدو ولا صديق. عم تقرض البنزين تطفي الحريق، وعم تقرض التقال تتمشي الغريق. يا بريق حد البحر ما بتبل ريق، مين اللي بيقول البحر معتاد البريق؟ يا بريق حد البحر ما بتبل ريق، مين اللي بيقول البحر معتاد البريق؟ يا جيل رجعي يا جيل ماضي لا نمو ولا بريق، كبرتوا وصرتوا حجار عطراب الطريق. خب التقاليد اللي ما عادت تليق، يا مبلبل الأفكار يا رجعي عريق. الأفضل إلك تعقل بهالظرف الدقيق، وإن ما عقلت بتضطر عن حق وحقيق. أعمل مثل هتلر بختياريته، وبحرر العالم من الطقم العتيق. يا بريق حد البحر ما بتبل ريق، مين اللي بيقول البحر معتاد البريق؟ الأفضل إلك تعقل بهالظرف الدقيق، وإن ما عقلت بتضطر عن حق وحقيق. أعمل مثل هتلر باختياريته، وبحرر العالم من الطقم العتيق. من صدمة التفكير شعر الراس شاب. ولا تعتقد زي التحرر بالثياب، ولا مثل هالطقم العتيق الرب جاب. من ميل حررت الدنيا من الانتداب، ومن ميل ما بيمضى سنة بلا انقلاب. وكل عمري ريسك يا ابو الحباب، اتحررت من عهدي ووفى الابطال ساب. قديش بدك بعد مثلي تصير شيخ الشباب وريس حكومة شباب. من ميل حررت الدنيا من الانتداب، ومن ميل ما بيمضى سنة بلا انقلاب. عمري ريسك. يا ابو الحباب تحررت من عهدي ووفى الابطال ساب. قديش بدك بعد مثلي تصير شيخ الشباب وريس حسون الشباب. الشباب عليك قلب الشعب دام، ضيعت حالك بالخطاب وبالجواب. يا ابو الشباب عليك قلب الشعر دام، ضيعت حالك بالخطاب وبالجواب، ومش من زمان بعيد يا شيخ الشباب كانت بلادك تحت حكم الانتداب. مش من زمان بعيد يا شيخ الشباب كانت بلادك تحت ظل الانتداب. لو ما التحرر ما انطوت صفحة كتاب، ولا اخضرت الأرض ولا طنين شاب. لو ما التحرر ما انطوت صفحة كتاب، ولا اخضرت الأرض ولا طنين شابوا من ظرف شي عامين. لو ما الانتخاب يحرر وطن غالي من نياب الثياب، ما ضل عهد الخير عالبنان جابوا لوارد حكومة شباب بهالحساب. كان التقاليد القديمة بعدها القرباج حاكم والمكاتب على الابواب. اترك لي السياسي وأهلها وأسيادها، وخلي التقاليد الطريق جهادها. لو ما جيران الأرض تحمي بلادها، الأرض غريب الدار أقصى عمادها. حتى المرأة بهالعصر جن عنادها، اللي التحرر شو وعطاها وفادها. غرورها قلة خطية زادها، وغرورها قلة خطية زادها، وفرضت على رجالها استندادها. بخلت على أولادها بنقطة حليب، وصارت حليب الغش تسقي أولادها. عصر التحرر وانفتاح الموهبة، ما عاد يتربوا بناته بالخبي. البنت اللي كانت من قبل عالمصطبي ومحشبي بالجو قادت مركبي. البنت اللي كانت من قبل عالمصطبي ومحشبي بالجو قادت مركبي، عالشغل صارت عالقتال مدربي. اللي بيقول عنها قصرت عده غبي، عالشغل صارت عالقتال مدربي. اللي بيقول عنها قصرت عده غبي، ومعروف ع ايام عيسى والنبي. كان في تقاليد وعوايد مرعبي، كان الحكم بالرجم عادي متعبي، وكانوا يضموا البنت هي وطيبي. كان الحكم بالرجم عادي متعبي، وكانوا يضموا البنت هي وطيبي. ما كان ظهر عطف الأمومي الطيبي من أم أعطت للدني بنت وصبي. لو ما إجا من الرجم خلصها المسيح، ومن الحكم بالطم حررها النبي. معروف أيام عيسى والنبي، كان في تقاليد وعوايد مرعبي. كان الحكم بالرجم عادي متعبي، وكانوا يضموا البنت هي وطيبي. ما كان ظهر عطف الأموم الطيبي من أم أعطت للدني بنت وصبي. لو ما إجا من الرجم خلصها المسيح، ومن الحكم بالطم حررها النبي. بعصر النبي ودنيا المسيح وظلها، كلمة المرأة ما كان فيك تقلها. محجبة وما تطلع من محلها، لو ما التحرر عالضلال يدلها. ولما العقد عصر التحرر حلها الأخلاق والعفة فسدها ودلها، ورجم المرأة لو عاد تقاليده بقي ما كان سببها المشاكل كلها. ولما العقد عصر التحرر حلها الأخلاق والعفة فسدها ودلها، وعصر المرأة لو عاد تقاليده وبقي ما كان سبب هالمشاكل كلها. جدد يا ابو شقرة وهالطقم الدلو، اوعقلك من الماضي لحاضرنا انقلو. عصر التحرر عصر علم كامل، وغاية شريف الناس ليها توصلوا. وهالعصر لا تقيسوا بعصرك يا حلو، وكل الشواذات القديمة تحملوا. عيسى لغى الرجم اللي انت عم تقبلوا، ان كان ما اقتنعت بحكمته روح اسألوا. عيسى لغى الرجم اللي انت عم تقبلوا، ان كان ما اقتنعت بحكمته روح اسألوا. وفي ناس كانوا. كانوا عالعبيد يدللوا، قالن محمد هالعوايد بطلوا. كل من بحرر عبد يما جاري يوم القيامة بضمن الجنة إله. عيسى لغراشي ملئن طعامة باله. يا لو ما تقاليد الأموم الطيبة ما في ولا طفل بحناياها ربي. وإنت مستشهد بباقي مذهبي وبتكرر أقوال النبي اليعربي. كل من بيحرر العبد الغبي الجني إلو فيها مكان ومرتبي. ونحن في عنا عقيدي مذهبي، عقدي عقدها الدين حل المطربي مطلبي. بسر الزواج الكتلكي متعصبي وبالتقاليد القديمة مصلبي. جيب لي زواج مطلق بعهد المسيح، وجيب لي عبيد تحرروا بعصر النبي. ونحن في عنا عقيدي مذهبي، عقدي عقد الدين حل المطلبي. سر الزواج الكتلكي متعصبي وبالتقاليد القديم مصلبي. جيب لي زواج مطلق بعصر المسيح يا عبيد. بدك عبيد تحرروا، احكي برواق بجيب لك اسامي من التواريخ العتاق. بدك عبيد تحرروا، احكي برواق بجيب لك اسامي من التواريخ العتاق. بعمار ورفيقه بلال الكون داق، كانوا عبيده للنبي صاروا رباق. بعمار ورفيقه بلال الكون ضاق، كانوا عبيده للنبي صاروا رفاق. وبدك طلاق من الزواج وانطلاق، الويس الملك طلق وكاسه المر راق. بدك طلاق من الزواج وانطلاق، الويس الملك طلق وكاسه المر راق. ورغم الهوى والدين نابليون فاق، طلق وعد الهجر للزوج نفاق. برغم الهوى والدين نابليون فاق، طلق وعد الهجر للزوج نفاق. ويلي طلوا وبينهن ما في وفاق، الأفضل إذا بيتحرروا من الاتفاق، ولو ما التحرر شرع الله محلله، ما تساهلوا رجال الكنيسة بالطلاق. بدك طلاق من الزواج وانطلاق. الويس الملك طلق وكاسه المراق، ورغم الهوى والحب ورغم الهوى والدين نابليون فاق، طلق وعد الهجر للزوج نفاق. ويلي تصلوا وبينهم ما في وفاق، الأفضل إذا بيتحرروا من الاتفاق، ولو ما التحرر شريعي الله محلله. عمار عبد مين بيقول لك طليق انباع انشرى وخادم ابو بكر الصديق. عمار عبد مين بيقول لك طليق انباع انشرى وخادم ابو بكر الصديق، ومن شرعنا لو شذ واحد من فريق عصر التحرر سمم المبدأ العريق. بحث الديان جال عامودي وغميق، ورح خبرك عن سر بسرك حقيق. بنت عيلي عايش ببيت العتيق، حلوة بريئة لا رفيق ولا عشيق. بنت التقاليد القديمة يا رفيق ما غرها من عيارة الشعر الأنيق، كانت إذا بينقص خصل بشعرها تنقص رقبتها على نص الطريق. بنت عيني ساكنة ببيت العتيق، حلوة بريئة لا رفيق ولا عشيق. بنت التقاليد القديمة يا رفيق ما غرها من عيارة الشعر الأنيق، كانت إذا بينقص كنا إذا من البنت خصلة شعر صار منحر قلب أبيض مثل قلب النهار. كنا إذا من البنت خصلة شعر صار منحر قلب أبيض مثل قلب النهار. من هيك حتى غيرنا عن نجم صار يمشي ونحن بأرضنا بقينا صغار. من هيك حتى. حدا غيرنا، عالنجم صار يمشي ونحن بأرضنا بقينا صغار. البنت اللي خصلت شعرها من قبل عار، اليوم التحرر رد إلها الاعتبار. كنا عليها نصب دمعة انكسار، واليوم عم تحمل بيارق انتصار. وتريت هلسل وقفت بقلب المطار، صاحت بوجه الموت. كنا عليها نصب دمعة انكسار، واليوم عم تحمل بيارق انتصار. وتريت هلسل وقفت بقلب المطار، وصاحت بوجه الموت صيحة أخطار. يا الموت يا تحرير أبطال السجون، يا بحول اللد ومطار اللد. كنا إذا من البنت خصلت شعر طار، ننحر قلب أبيض مثل قلب النهار. من هيك حتى غيرنا عن نجم صار يمشي، ونحن بأرضنا بقينا صغار. البنت اللي خصلت شعرها من قبل عار، اليوم التحرر رد إلها الاعتبار. كنا عليها نصب دمعة انكسار، واليوم عم تحمل بيارق انتصار. وتريت هلسل وقفت بقلب المطار، صاحت بوجه الموت صيحة أخطار. يا الموت يا تحرير أبطال السجون، يا بحول اللد ومطار اللد نار. وقف التراز باللب مسخرة الملا، هي من تقاليد العروبة للعلا. وقف التراز باللب مسخرة الملا، هي من تقاليد العروبة للعلا. النخوة غريزة مش تحرر من بلا، النخوة غريزة مش تحرر من بلا، وخذ لك مثل سكر طبيعي بالحلا. عالتقاليد وحلاها والحلا، قول رزق الله وقالت صوم وصلاة. كنا إجانا ضيوف مية يا هلا، البيت مكفي ومخزن المون انتلا. وعصر ال200 جرام لا حول ولا بخوف الله ما إله قرب وصلة، وحبل الغلا مشدود عنق الفقير، وحرية التجار مصدرها الغلا. عالتقاليد وحلاها والحلا، قول رزق الله وقالت صوم وصلاة. كنا إجانا ضيوف مية هلا، البيت مكفي ومخزن المون انتلا. وعصر ال200 جرام لا حول ولا بخوف الله ما إلو قرب وصلة. حبل الغلا مشدود عنق الفقير، وحرية التجار مصدر هالغلا. شايف الماضي مثل بدر المنير، وشمر وعلى لسانك حلا وشوك وحرير. يا شايف الماضي مثل بدر المنير، ومر وعلى لسانك حلا وشوك وحرير. ناس اللي كانوا يشربوا من قلب بير، وتبكي معاجنهن على طحين الشعير. ناس اللي كانوا يشربوا من قلب بير، وتبكي معاجنهن على طحين الشعير. وسر الغلا يا شايف بعينك خطير، هيدا طمع رجعي وتحشر بالضمير. سر الغلا يا شايف بعينك خطير، هيدا طمع رجعي وتحجر بالضمير. اوتا ما تكون العقدة الماضي أسير، بعطيك قصة تسهل أمورك كتير. عن طانيوس شاهين، عن عامل فقير من منطقة فيها الفقير ملك الأمير. لما بقلب المنطقة دق النفير، فاق الشعب وتنفذ اللازم يصير. اتحرر وحرر كل إنها، ونادى باستقلال لبنان. الكلام الآن لإيميل أبو شقرة. سر الغلا يا شايف بعينك خطير، هيدا طمع رجعي وتحجر بالضمير. اوتا ما تكون العقدة الماضي أسير، بعطيك قصة تسهل أمورك كتير. عن طانيوس شاهين، عن عامل فقير من منطقة فيها الفقير ملك الأمير. لما بقلب المنطقة دق النفير، فاق الشعب وتنفذ اللازم يصير. اتحرر وحرر كل فلاحينها، ونادى باستقلال لبنان الكبير. بوجود قايد شعب لبنان الكبير، لبنان راضي بعيشته وماله نظير. راضي السما وراضي الغني وراضي الفقير، وراضي بحدوده ومش حلو يطمع كتير. وهالرايس اللي كان حامل هالشهير طانوس شاهين، وسمعك دق النفير. رسالة رسالة من زغرتا لتقرير المصير، صاقعة يوسف كرم قايد خطير. وهالرايس اللي كان حامل هالشهير طانوس شاهين، وسمعك صوت النفير. رسالة من زغرتا لتقرير المصير، صاغا يوسف كرم قايد خطير. تقاليد القديمة صاغها من بطش فخر الدين وبشير الأمير. وهالراية اللي كان حاملها الشهير طانو الشاهين وسمعك صوت النفير. رسالة من زغرتا لتقرير المصير صاغها يوسف كرم قايد خطير. ومن تقاليد القديمة صاغها من بطش فخر الدين وبشير الأمير. يرجى من الشاعرين عدم إعادة الأبيات الأخيرة تفاديا لازدحام الوقت لكثر الوقت. أوف أوف يا رايات التحرر لا تملوا. يا رايات التحرر لا تملوا، من الأرض طلعوا على البدر طلوا. القمر ما عاد على العالم مستر، كشفنا السر وفتحنا سجله. يا رايات التحرر لا تملوا، من الأرض طلعوا على البدر طلوا. القمر ما عاد على العالم مستر، كشفنا السر وفتحنا سجله. التحرر قيمة الإنسان كبار، وعلى درب التقدم عميد له. صارت عن طموحه الأرض تصغر، وعم يفكر بكوكب يستحله. اللي مين دلك يا معطر عشحرور العناد الدهر زلو. اللي مين دلك يا معطر عشحرور العناد الدهر زلو. يا ابو شقرة نفد نفد فيك المقدار، ورماك بلغز مش قادر تحلو. يا ابو شقرة نفد فيك المقدار، ورماك بلغز مش قادر تحلو. كلامك عكس ما الواقع تصور، ويدل لزور الواقع يدل. انا بتاريخ فخر الدين اخبار اللي اخبار وعيون الارض ملو. لو ما حرر من الظلم عنجر بقي جيش الانكشار بمحله. انا بتاريخ فخر الدين اخبار اللي اخبار وعيون الارض ملو. لو ما حرر من الظلم عنجر بقي الجيش الانكشاري محله. اوعلي يوسف كرم ع ظهر ابشار، ولم فوارسه والسيف سلو. ومن بركان متحرر تفشار، سلم لبنان والأتراك فلو. ومير بشير في سجنه تحصر، التقاليد المضو ايديه غلو. ولو ما موجة التحرير تظهر عظام بتربة اسطنبول ضلوا. ومير بشير في سجنه تحصر، وتقاليد المضو ايديه غلو. ولو ما موجة التحرير تظهر عظام بتربة اسطنبول ظلوا. وبعد عهد الهوى الاصفر يا عنتر اجانا الانتداب المستقلو. وتحررنا اللي مش معقول يخسر، انتصر على الانتداب وزاح ظله. لا عاد يكون هالأحلام مصدر، ولا بيسمح لغيره يستغله، ولا يتحيز الأيام عسكر وتحت راية فينا الشعب كله فدا لبنان كله. يا شحرور ولف على الهزيمة بلا مصروف، ما بدك عزيمة. يا شحرور ولف على الهزيمة بلا مصروف، ما بدك عزيمة. وإذا زندك سلاحات ورماها، لأنه خايسك نخوي وعزيمة. أنا رح قيم دعوة ومبتغاها، استغلوا عاطفة نفسي الكريمة، على الما شاف قيمي للوجاهة، وبحقه غربلي حبك خصيمي. وجواباتك أنا عندي دواء، بعلاقات الصداقات الحميمة. لبنان بتقاليد عطا صورة عن مبادئنا الأكريمة. لبنان بصداقاته عطا صورة عن نوايانا السليمة. وعندي موعظة، وعندي موعظة حكمة ونباهة، وعندي موعظة حكمة ونباهة، ومثل بيفيق عظام الرميمة. انت خلقان مع شيعة بناها علي الأسد مبادئها الفخيمة، وإلي نزلت رسالة من سما ودخل دين المسيحي في صميمي. مجازر كربلاء وصرخة صداها، لا تنسى الجروحات الأليمة. بعيال محافظة عمستواها بتقاليد القديمة ومستقيمة. الحرية إذا بتاخد مداها كل نهار بتوقع جريمة. أوه أوه تقاليد القديمة بمستواها، إن غابت عن تقاليد الفهيمة. الحرية إذا بتاخد مداها كل نهار بتوقع جريمة. وإذا بنص دستورك بلاها وبنظرة خاطرك مش ذات قيمة، وإذا مضبوط خايف من بلاها، إن تحرر تقاليد العاشورة وأنا ببقى على الجمعة العظيمة. أوف أوف ابعتولي ناس عالكلمة غيارة، وعقل صافي بجوهرها تمارة. بعتولي شخص من غير جيل افتكر حاله تبارة وما تبارة. ابعتولي ناس عالكلمة غيارة، وعقل صافي بجوهرها، دمارة. بعتولي شخص من غير جيل افتكر حاله تبارة وما تبارة. يا ابو شقرة عملت عالشعر حيلي وعمقنع كل جار وكل جارة علي الأجوبة مش مستحيل. اسمح لي قلك بأوضح عبارة، لشو الجمعة الحزينة يا دليلي كانت وانفدى فيها النصارى. بأشرف دليلي عساحة كربلا انصب بغزارة، لأنه لشو دم الفدا، لشو الجمعة الحزينة يا دليلي كانت وانفدى فادي النصارى، ولشو دم الفدا بأشرف دليلي عساحة كربلا انصب بغزارة، لأنه بعتمة الكفر تقيلي كانوا الناس جهال وحيارى، ساعة يعبدوا الشمس الجميلة وساعة يركعوا قبال الحجارة، لأنه بعتمة الكفر تقيلي كانوا الناس جهال وحيارى، ساعة يعبدوا الشمس الجميلة وساعة يركعوا قبال الحجارة. اجا الفادي واجا هادي الفضيلي، خلق مجد الحضارة الماتوارى، وخلق نخوي من النفس الذليلة. اجا الفادي واجا هادي الفضيلي، خلق مجد الحضارة الماتوارى، وخلق نخوي من النفس الذليل، وعلى حسن خلق نخوي من النفس الذليل، وعلى تقليد نفسك شنغارة. اوف يا ابو شقرة يا ابو الفكرة البخيلي، اوف يا ابو شقرة يا ابو، إذا من بلادنا بدك مثيلي، لو ما من التحرر والمهارة براشية من القلعة الجليلة ما طلعوا لا رياض ولا بشارة. إذا من بلادنا بدك مثيلي، لو ما من التحرر والمهارة براشية من القلعة الجليلة ما طلعوا لا رياض ولا بشارة. صرت من التحرر عالقليلي سيد نفسك وصاحب إدارة، لعدل مفوض السامي جميلي ولا علينا وصايي من سفارة. صرت من التحرر عالقليلي سيد نفسك وصاحب إدارة، لعدل مفوض السامي جميلي ولا علينا وصايي من سفارة. تحرر خبز يومي يا زميلي، وحكاية كل بيت وكل حارة، سهر معنا بتجاربنا الطويلة وكشف كل الوجوه المستعارة. التحرر خبز يومي يا زميلي، وحكاية كل بيت وكل حارة، سهر معنا بتجاربنا الطويلة وكشف كل الوجوه المستعارة. خبر كل متزعم قبيل الفتح للدين دكان التجارة، اللي خلى موطن النسم العليلي مزارع مش كفاءات وجدارة. التحرر صار غاية مش وسيلة، وبعد ما حول العالم منارة لحتى يحقق الغاية النبيلة، ما رح يترك على سطح الأرض مطرح لأعداء التقدم والحضارة. إذا أوقات كسر العظم. العظم حانوا، إذا أوقات كسر العظم حانوا، ضروري الشاعر يحجر حنانه. وجوادي مطبع وسايس أناني بميدان صغير ما بيطلق عنانه. الشجاعة بتصغر قبال الجباني، والخسارة على المرفوع شانه. الشجاعة بتصغر قبال الجباني، والخسارة على المرفوع شانه. لأن الخصم أطوع من بناني، وحليب الخصم باين عاسنانه. وعاش شحرور مشوار بياني، بياني عالمعي تلاميذ كانوا. وعلى الشحرور مشوار بياني، بياني عالمعي تلاميذ كانوا. وغر الكان يغفى ع حناني، خانوا قبل منه كتار خانوا. وغر الكان يغفى ع حناني، خانوا قبل منه كتار خانوا. ولا ردوا الكفالي والضمان، الجماعة من أبو شقرة استدانوا. ويا شحرور الجواباتك ملاني ألغاز، وعلي كتير هانوا. فتش لك على مشروع ثاني، التحرر عهد سابق ع أوانه. ويا شحرور الجواباتك ملاني ألغاز، وعلي كتير هانوا. فتش لك على مشروع ثاني، التحرر عهد سابق ع أوانه. كانوا بالزمان الأولاني الرجل حافظ كرامة اتزانه، بكلمة إن قال طلعت عن لساني بيع البيت والرزق وملانه. أما اليوم يا بهجة زماني قمح الصدق أرخص من زوانه. تقاليد الصلاة وشرع الدياني تفضل حرر ويقبر زمانه. التحرر حزب ضد الشعب جاني، متململ وما بيثبت مكانه. التحرر انقلابات وخيانة، الكل تحرروا من هالقضايا وبقي لبنان وحده عكيانه. شكرا للشاعرين إميل أبو شقرة وخليل شحرور. وتعلن اللجنة انتهاء المباراة.